الدراري والدريات، السلام عليكم. نتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. اول حاجة غادي نبدا في هاد story هادي هي شكرا المليون، شكرا المليون. ما عمرني تخيلت في حياتي غادي نضرب مليون. زعما فاش بديت جيت الانستغرام ولا يوتيوب ولا streaming في تويتش ولا اي حاجه، دخلت على الحب. عزيز عليا نتشارك مع الناس حياتي. شفت اي واحد ضحك تلقى السعادة ديالي في الضحكة ديال واحد اخر. هادشي اللي كاين. شكرا لكم بزاف اللي تيق في هذا ال compte، اللي تيق في هذا السيد هذا، واي story حتى تبارطاجيوها وتتزعوا معنا ولا فيديوهات في يوتيوب. شكرا لكم. السبب الاخوان علاش ما ستوريتش هاد اليومين هو الاخوان كليت شي حاجة ما وافقتنيش، ولا فيا ال vertige، راسي تيدور، ما بقيتش نقدر نوقف على رجليا. حاشاكم جاتني la diarrhée. الحاجة اللي كلت جيت تتردى. بزاف ديال الحوايج، فهمتيني، السخانه، تبوريشه. شوف، ما قدرتش نهز التليفون، والله ما قدرت بالله. زعما فالاخوان جيت لواحد السبيطار هنايا، في واحد السبيطار هنايا في حدايا فين كاين هنايا في سان بيدرو. دخلت، الحمد لله، الناس كوت ديفوار الله يعمرها دار استقبلونا في السبيطار، خصوصا فاش عرفوني مغربي وعرفوني زعما جاي من المغرب وتنشجع المغرب والعباد، تعاملوا معايا احسن معامله. دخلوني، اما داروا لي السيروم هنا، هو تشوفوا الفوق هنايا. صافي، وفهمتي، قلت لهم انا والو، خصكم تشريو لي شي حاجة تغطيو، بغيت نصحاب نمشي نتفرج الماتش. قال لي لا، راه خصك تستاهل. قلت ليه شوف، واخا تعرف تشري لي اي حاجه، قلت ليه غطي لعبه المغرب، واخا انا بغيت نمشي الا ما تفرجش، بحال لقصت لي شي حاجه. وبدا شي يضحك معايا مسكين وكذا. صافي، هادشي اللي كاين. الحمد لله طلعت فيها négatif. خوتي، بغيت نقول لكم واحد المعلومة صغيرة في هاد story. اللي داروا تلقيح في باستور، عطاكم واحد الدواء، تيعطيكم مع داك اللعيبه، كلوا كلوا هذاك الدواء، ما تستهزئوش به، كلوه، والله حتى ينفعكم بالله، قسما بالله. دابا بين ندوي عليه في هاد story. الناس اللي داروا التلقيح في باستور، فاش تدير التلقيح تيعطوك واحد l'ordonnance فيها واحد الدواء ديال المرض، ياك؟ هذاك الدواء اللي سولت عليه، انا براسي ما كلتوش، وانا براسي ما شفتش هذيك l'ordonnance. نقول لكم علاش. الدري صاحبي، واحد الدري وجدي معايا، راه درتو في الفيديو في يوتيوب اللي شافو، مسكين مرض بالبرد، ولكن هو شرا داك الدواء حيت هو شاف ال prescription. مرض بالمرض، جا عند الطبيب هنايا، قال لي شي كل ما كنتيش كلتي داك الدواء من المغرب وحبس عليك داك الجهد، قال لي كنتي غتعاني، قال لي كنتي غادي يكون عندك اعراض خطيرة اكثر من هكا. باش تعرفوا داك الدواء راه مهم، ما تستهزئوش به. الشيخ واحد اللي هضرت معاه تقول لك لا هانيه وحنا وما تخافش وما نمرضش. خويا الزين، كول هذاك الدواء، ما خسر والو، وعارف راسك اش تاكل، فهمتيني؟ رش عليك هذيك الرشاشه تاع الناموس وداك الشيء، الوقاية خير من العلاج. شكون جاي يزورني؟ ما يكون Il n'y a pas piqûre. ياك اخو؟ Il n'y a pas piqûre. ماشي الطريق لكازا. Lui n'a pas piqûre. وكيفاش طريق السلامه؟ ماشي الطريق l'autoroute، خاصك ما يكون عندك باس. Hein, c'est pas où ما تديش مع الصواب اخويا. شنو هو عاود هاد اللعيبة هادي؟ كنت باغي نجيب القلب السكر قبيلة وضروري. Donc pourquoi ياك اخويا، ياك اخويا. ماشي. Il n'y a pas de اخويا انت صح. ما تجيش الدرس. ماشي عندك لا خويا. عادي، لا حافظ. عاديك ياك عشير؟ عادي تسبرو دابا تمشي صوت واش تشينا دوز البلوتوث. بلوتوث. ولدي انا متحرر، واش باقي خرا امي ما عقلت غدرت قلبي، غدرت قلبي ما غدرت. ولدي انا متحرر، واش باقي خرا. لا مارش. Costa, Costa, le fusil. Le fusil. Le fusil, oui. Merci, merci. خويا فرعون، اش هادشي؟ Bateau. شنو هي، صنداره ولا bateau اخويا؟ اش من صنداره تلبسها في رجليك؟ شوية وربع. شحال مع خويا؟ 48 الصداله ولا 44 سبرديل. شحال؟ 48 الصداله، 44 سبرديل. كي درتي لها اخويا 48 في الصنداره؟ 44 سبرديل. السبرج ما بين السبرجله والصنداره مخالفين لك بربعه النمرات. اه. وكي درتي لها؟ شي مع عند الله. من عند الله. آه. هكاك تخلقتي. سبحان الله. الله العظيم اخويا، الله يسهل عليك. الله صح. لا لا، داكشي زناطي.